السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، وهاد المرة غادي نديرو داك الفيديو ديال ها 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 ونحضروا داك الشيء بجدية. هاد المرة غادي نديرو فيديو ديال الضحك واللعب ان شاء الله. بغينا نديرو حاجة ديال l'expérience ديال واحد الحاجة كاينة هنا اللي سميتها dry ice. ما عرفتش شنو كيسميوه بالمغرب، ولكن هو الثلج اللي كيكون بواحد بارد بواحد الدرجة كبيرة، وهي الا ما خفتش نكذب اللي قلبت عليها في جوجل وهي 78.5 درجة. بلاتي نوضحوا الصورة، تحت الصفر. بلاتي نجيبوها. ها هو دابا، هو كيبان بحال ثلج عادي، ولكن راه بارد بزاف، يعني لدرجة ان ما تقدرش تشدو بيدك. يعني تيقول لك خاصك تهزو بشي حاجة بحال هكا ولا تهزو سميتو، حيت كيحرق، حيت الدرجة باش بارد غادي يحرق. فغادي نجربو واحد شوية، نديروه في الماء بارد ونشوفو شنو غادي يدير. يلا يلا نديرو شوية ديال الماء، هذا الماء بارد. okay. حقا قبل ما نديرو هادي بغيت نسلم على واحد الناس عزاز عليا بزاف كيتفرجوا في الفيديوهات ديالي. بنسلم على، يلا عرفتوني ولا مازال؟ شكون اللي بغيت نقول؟ okay، بنسلم على عثمان الصغيور، سي محمد الصغيور من العطاويه، نسلم على اسامة من الدار البيضاء بزاف، بغيت نسلم على عبد الله من الفرايطه قلعه السراغنه، وبنسلم على محمد امين وادم وآية من الميريكان. صافي هادو الصغار كلهم خصني نسلم عليهم حيت كي ديما كيتفرجوا الفيديوهات ديالي وكيبقاو يضحكوا. يلا دابا ها غادي نهزو هادشي، هاد شو اسمه داك الصوت اللي كيديرها. يلا نلوحو هنا. بوب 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 بوب، شتي بالبروده. دابا هاد المرة شو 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 هاتي نقرب. okay يلا غادي نديرو شي، غادي نديرو expérience اخرى دابا. ولكن ملي كتلمسو هنا راه كتحس بالبرود، يعني ما واخا كيبان كيطبخ ماشي سخون، بارد بارد بزاف. يلا نديرو شي حاجة اخرى، نديرو شي experiment اخرى. okay وغادي نديرو واحد ال bubble كبيرة اللي تكون فيها هادي. هادشي راه كل هادشي اللي غادي تندير دابا راه كلشي لاول مرة، فما تفاجئوش الا هادشي ما صدقش. تاخذوا خيط بحال هذا، خديته انا من السروال ديال داك السروال البلدي، قطعته منه. يلا هذا غنغطسوه بواحد شوية ديال داك الصابون ديال المواعن، شفتي ما كيبقاش. غنديرو فواحد شوية ديال الصابون ديال المواعن بحال هكا، نخليه هنا، ومن بعدها غادي ندوز واحد شوية ديال، نديرو يدنا في هذاك الصابون، ندوزو على الجناب بحال هكا هكا، ونجربو. يلا دابا غادي نديرو شوية، نحطو شوية ديال بحال بغيت نسقي كسكسو. كوميدي. يلا نديرو هنا بحال هكا. غادي ناخدو هاد الخيط هذا ونديرو ليه بحال هكا. شي كيبدا كيتجمع داكشي. واو. يلا امتى غتفرقع، امتى غتفرقع، مبقيتش كنشوفكم كتشوفوني. يلا ناخذ واحد الفرشيط. با واو كانت واعرة هذه، كانت واعرة. نديروها مرة أخرى. يلا دوزو شوية ديال الصابون بحال هكا، نديرو بحال هكا. ما صدقاتش. هي غتجي ثاني مرة. وشوف لتحت راه كيطبخ، شوف. واه عرفتي هادشي كنحس بحال شي دريري صغيور. با مشى، نزيدو شويه. يلا دابا غنديرو هادي، غادي نشوف شحال واش غتكبر بزاف ولا تبقى غير داك الصغيور. سد لا هيا هيا يا اطفال. انا كنقول الاطفال ولكن ما عرفتش شكون اللي كيتفرج في هاد الفيديو. ملي كتلعب دير بهادشي عرفتي كنلعب كنحس دابا بحال شي دريري صغيور، حيت ما لعبتش وانا صغير خصني نلعب دابا. نخليوها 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 تبقى غادية وتكبر تكبر تكبر تنشوفوها فين ما توصل. واو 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 واو. صافي بكرة. دابا نقلب هادي باش تشوف الفيديو داكشي كيطبخ. واو يلا اخر وحده ندير نجربوها دابا. غادي نجرب داك الماء ديال الصابون، داكشي اللي بقى ياك، وغادي نديرو مع حال الثلج ونشوف شنو غادي يوقع. واو واو. ناري مشيت فيها الصابون، غادي يعمر كاع الدنيا بالصابون. اوكي واو شحال ديال ال bubbles. زيد زيد. اوه عرفتي غادي ندوز هذه فوق بحال هكا، لا باش تضرب بحال قبيل. لا عرفتي المشكلة أخرى، بلاتي خصني نوريكم واحد المشكلة وقعت لي. يلا شي راه ما وراء الكواليس، هادشي راه مبقاش بيتقاد. شوف ولا السعادة مبقاش بيتقاد هادشي. وصافي تقادة تقادة صافي. واو.